السلام عليكم متتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم اخر فيديو في دارنا. العطلة سالات، الله يجعل البركة. دابا انا جيت بحالي لداري، خواتاتي كل وحده مشات لدارها، وهذا الفيديو كنت مصوره معكم. دابا كنديروا المونتاج وغنحطو معكم. الفيديو ديال تخمال، يعني كما كتعرفوا ملي كنكونوا في دار الوالدين كيكونوا وليداتنا كيمشيو للبحر، كتكون الدار يعني كيكون كل وحده فينا تبارك الله حنا 6 ديال الخواتات، وحده اللي باقا ما مجوجاش وخمسة كلهم مجوجين. ملي كنكونوا تما كل وحده كتكون بوليداتها، الدنيا يعني الدنيا كتولي مقلوبة. شي كيمشي يعني كيمشيو للبحر، كيجيو الدراري تدواشر الرملة التراب داكشي، واخا تعيط تجمع داك الجميع ديال يوميا. ما كنخليو حنا التخمال حتى كنبغيو نجيو بحالنا باش كنخليو ليهم الدار نقية. تعودنا عليه هادشي من فاش تزوجنا. انا دابا راه 23 عام باش تزوجت، وفيما كنمشيو لدارنا تبارك الله كندوزو العطلة بخير وعلى خير. كيخليو الوالدين عطينا الحرية في الدار تبارك الله، الدار كبيرة، البنات كل وحده فين كتنعس، الدراري عاوتاك هكاك، يعني فين مشيتي كتلقى الدنيا عامرة. كنخليو حتى كنبغيو نجيو بحالنا، كتبقى لنا واحد 10 ايام نجيو بحالنا. كنديروا ديك ال ménage الكبير، يعني التخمال الكبير، كنصبنوا الزرابي، كنصبنوا هذا الريدوات، الطلامط، كنغسلوا الحيوطه، كنخليو لهم الدار نقية كتشعل. كنديروا التخميله اللي كتبرد القلب، كتعاونوا تبارك الله، ما كنحسوش بها زعما، كنكونوا حنا تبارك الله وبنياتنا كنتعاونوا ما شاء الله، وكنخملوا الدار. وكنصح اي بنت كتمشي لدارهم هادشي اللي دير، يعني ملي تكون تبغي ترجعي لداركم نعاونوا الوالدين شوية، نخليهم فرحانين حتى هما، نقيو ليهم الدار عاد نرجعوا بحالنا لديورنا. ما نمشيوش نخلي الدنيا موسخه لعيالات خوتنا ولا الوالدين، راه كيوقع بزاف المشاكل بحال هكا. كتقول لك انا مشيت عند دوز العطلة ديالي علاش انا غنخمل؟ لا، واخا مشيتي دوز العطلة ديالك اختي راه خصك، راه وليداتك تيكونوا تيرونوا الدنيا. فاش نبغيو نرجعو بحالنا نخليو لهم الدار، خليهم فرحانين حتى هما، وحنا عاوتاني كما خلاونا فرحانين حنا نبغيو نرجعو بحالنا نخليهم فرحانين. وهذه عي نصيحة لاي اخت، نتمنى ما تقبلوها مني. وغنخليكم مع الفيديو، تكملوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر، ونتمنى الله يعجبكم الفيديو. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش تبارطاجيو مع صحابكم وحبابكم، وديروا لي كومونتيرات زوينين، وما تنساوش تقولوا لي ما شاء الله عليكم. حنا كما قلت لكم 6 ديال البنات تبارك الله ما شاء الله، ما شاء الله عليكم. عاون جيان اش كديري؟ علاش كتخمل دار جدك؟ ايوا حيتاش قربنا نمشيو وخصنا نحيدو وسخنا باش نخليو لهم الدار موسخه. اي وحده باش تمشي عند الوالدية باش تنصحها جيان، اي وحده مشات لعند الوالدية ولا دار جدها وسخات الدار، ملي تكون غادا تحيد وسخها باش هما يديو على نظره زوينة، يبقاو يقولوا ها هي حيدات وسخها وحيداتو. واي وحده مجوجه في دارها ما تمشيش تسيق دارها وتخمل دارها وتجي لدار والديها توسخ، يعني نجي عند والديها ضروري ما خصها حتى هما تعاونوا شوية، تسيق معاها يعني الصابون تصبر تجمع الدار وعاد تمشي بحالها، ما تخليش الدار موسخه وتمشي. حتى الوالدين كيفرحوا ملي كنعاونوهم في الدار. باش انت كتمشي وانت مرتاحة، ماشي وهادشي ديري حتى انت جاية معايا ملي نكبر يعني نشرك وتقضي عندي، اش غديري؟ نجلس معاك واحد الشهر ولا شهرين. لا شهر بركة، شهرين 10 ملي نكون غادي نحيد وسخي. اييه باش انا نمشي لداري مرتاحة. وانا عاودت نبقى نرضي عليك الليل ونهار. قلت تبارك الله على بنيتي جات عندي وخملت لي الدار كما دابا يمك سعديه وجدك اللي يديروا معانا، حنا نخملو فيما اللي يدوز جدك الله يرضى عليكم، الله يمك سعديه عاوتاني الله يرضى عليكم اولادي، الله ينقيكم من الذنوب. ما دوز تلقى شي انا كنسيقوا، الله ينقيكم اوليداتي من الذنوب. انت عارفه نقول لك يلا نشوفوا ان شاء الله واش غدير هادشي ولا لا، حتى هاد الجيل هذا ما نعرفوا بنيتي بحقتي لا وقيله عاد تعاوني ان شاء الله. ان شاء الله يلا الله يعاوننا. اللي عندها شي والدين تهلا فيهم وتعاون معاهم، اللي جيتو عندهم من السفر رغم يكونوا غادي راجعين لديوركم ضروري ما تخملوا ليهم وتنقيو ليهم الدار عاد تمشيو باش هما يبقاو فرحانين. ها انتم الزرابي عاد غنصبنوهم. هادي دابا تخمل عاد ديال الدار التحتانيه هي اللي كنسبقوا الاولى، حيت حنا راه باقيين تبارك الله ما غاديش، راه كندوزو شهر ونص درنا وحتى شهرين كندوزها انا بعد هذا العام. مازال هذا العام جيت معطلة شوية، غندوز تقريبا شهر وشي 10 ايام ان شاء الله. راه جيت انا في 20 وقيله شهر 7 جيت، ولكن اختي اللي في اسبانيا راه قريبا تكمل شهرين. كتزور 14 14 تكمل شهرين. ولكن ما غتمشي بحالها مع الطيارة حتى تخمل. احنا شوفوا حنا راه ما عندناش، والله ما عندنا الفرق ما بين هذه في اسبانيا ولا هذه في الانجليز. هذه اختي اللي في الانجليز ما جاتش هذا العام، ما سهلش عليها الله، ولكن حتى هي ملي كتكون هنا كلنا بحال بحال، اللي كاينين هنا واللي كيجيو من برا، كلنا كنخملوا، كلنا كنصبنوا، كلنا ما صراحة الله ما كنجيبوش شي وحده من برا ولا شي حاجه. حنا تبارك الله كنتعاونوا مع بعضياتنا، كنخملوا، كنصبنوا، كنديروا كلشي. هانتوما كي كتشوفوا الخمول خارج، خارجين الخمول برا، هانتوما تبارك الله طلامط مصبنين ومنشورين، طلامط مصبنين ومنشورين ها هما. والزرابيه حنا عاد غنتعاونوا عليهم نصبنوهم ان شاء الله، والتخمر كنخملوا، كلنا كنتعاونوا يد وحده، وكنخليو الوالدة والوالد حيت كاينه اختي وحده اللي باقا في الدار ما كتقدش على هادشي كامل. تبارك الله راه الدار عندنا كبيرة ما شاء الله، ما كتقدش، ما يمكنش ليها تخمل هادشي كامل بوحدها. كتخمل العدة الفوقانيه اللي كيكونوا جالسين فيها، يعني كتخمل داكشي بلاصة الكلاس وداكشي ضروري والكوزينه، ولكن التخمل الكبير حتى كنجيو حنايا عاد كنتعاونوا كاملين وكنخملوا. كنصح اي بنت مشات لدارهم، اي مراة زعما مشات لدارهم عند والديها، ضروري تعاونوا، ماشي نمشيو عند والدينا يعني نطلعوا عليهم ونخليو لهم الروينه ونرجعوا بحالنا لديورنا. حتى هما كيفرحوا مساكن ملي كنتفكروهم، حيت ما عندهم حتى حد من غيرنا حنايا. يعني حنا ولا بناتهم اللي كنكونوا تزوجنا ما بقاوش نفكروا نعوفوا ولادنا وفي ريوسنا. ضروري دوك والدينا راه حتى هما تعذبوا علينا، خاصنا نتعاونوا معاهم ملي نجيو عندهم، ما نخليوش ليهم الدنيا مرونة. يعني حتى هما والله الا الوالدة والوالد كيفرحوا، عرفتي شحال كيفرحوا ملي كدوز الوالدة من قدامنا كتلقانا حانين على الزربيه كنصبنوها ولا. الله يرضى عليكم بنياتي، الله يرضى عليكم، الله ينقي طريقكم الشوك، الله ينقي طريقكم من المهم المهم الدعوات الزوينين اللي كنعرفوا اللي كيدعيو الوالدين مع بنياتهم مع بناتهم، وحنا كنفرحوا حيت خلينا الدار نقية وما تيفرحوا عاوتاني كنقيو لهم الدار. ونتمنى من الله يكون عجبكم هادشي اللي قلت لكم، نكون فدتكم شي حاجه. واللي المهم اللي عجبها الفيديو ما تنسانيش بلايكات وقولوا لنا تبارك الله عليكم. حنا ما شاء الله علينا راه ستة ديال البنات اللي كاينين في الدار، كلنا مجوجين، وحده اللي باقا ما مجوجاش، وكلنا ملي كنتجمعوا في الدار كلنا كنشقاو، كنا المهم كلنا كنتعاونوا باش الامور كدوز مزيان، حيت الا بقى شي الدرك تيطيح على وحده ولا على جوج كتوقع المشاكل. حنا تبارك الله ما شاء الله علينا تنتعاونوا كاملين بينا، كلشي كيدير الشغل، يعني كلشي ملي كنوضوا للكوزينه كنوضوا، شي كينوض للكوزينه يطيب، شي كيجمع الدار، شي كيسيق، شي هادي. وفي العشية مرة مرة كنخرجوا كنمشيو للبلايص، المهم كنخرجوا بنياتنا ونخرجوا، مرة كنجلسوا في الدار نشربوا، نديروا اتاي، نجلسوا مجموعين كنضحكوا. اختي تاهي تبارك الله ساكنة حدانا، عندها البنات، بناتها تاهي كيجيو عندها، كيطلعوا عندنا في العشية، عاوتاني كنكونوا جالسين تبارك الله العائلة كبيرة حنا ما شاء الله علينا. قولوا لنا ما شاء الله عليكم في التعاليق، واللي عجبها الفيديو تقول لي تبارك الله عليكم. وكما كتشوفوا من بعد ما صبنا كلشي، كانت الحرارة بزاف، كلشي نشف، الزرابي كينشفوا من يعني في نهار كينشفوا الطلامط هذاك الشيء صافي رصيناه كلشي طلع كيخمل الفوق عاوتاني الدار الفوقانيه، شي بقى كيركن الدار التحتانيه، يعني كل حاجة كردوها بلاصتها والحمد لله. صافي كل حاجة رديناها بلاصتها، الوالدة بقات فرحانة كتشوف الدار نقية كتكون فرحانة، وهذيك هي الدنيا وما فيها. ونتمنى من الله اللي باقي لا شي والدين تهلا فيهم، واللي ماتوا ليهم والديهم الله يرحمهم ويدخل عليهم الرحمات يا ربي، والله يحفظنا والدينا ويخليهم لينا تاج فوق ريوسنا يا ربي. وبسلام عليكم، الفيديو الجاي ان شاء الله.